ألف فاس. قصيدة. قاعد جنب الشط وبكتب اللي بيحصل جوه المية. جت بنت حلوة أمورة ندهتني بس بحنية، وكتبت على الأرض فلسطين، القدس وغزة رمل وطين. قلت لها وسخت الدم، قالت لي غسلها الدم سنين. شفت في آخر البحر سفينة موجة بتبكي عليها حزينة. لفين كانت رايحة؟ وإيه اللي جرالها؟ وإيه اللي يبكي الموجة عشانها؟ سألت البحر وسمك الحوت، قالوا لي أطفال وشباب بتموت، قالوا لي رصاصة الغدر بتقتل جوه قلوب الناس بتفوت. سمعت صراخ البحر عليهم بيحضنهم نفسه ينجيهم. أم بتنده فين أطفال، صوت صرختها كانت واصلالي، صوت من كل مكان يناديني. دمع بيبرق جوه في عيني، ياللي هدمتوا الحلم العربي وعلمتونا النطق الغربي. ازاي تنسوا القدس في ثانية مهما تعيش الدنيا دي فانية. اسألوا ابن العاص وصلاح عن طعم النصر بكل كفاح. ازاي سبتوها سداح في مداح. يا فلسطين يا فلسطين راح تصبحي حرة، بكرة هناخد حق الضر. بس انا عايزك تفضلي صبر قوية، وانا علشانك هبقى ضحية. اسألوا كل شهيد في بلادي عن طعم الجنة، وقولوا لولادي ان الجنة ماهيش بالمال، دي للي بصوت الحق ينادي. وقولوا للبنت اللي على المية انا راح اعبر جوه سفينة، وفلسطين راح تبقى لمين هرسة هناك. واللي هيسأل مين رساك هيكون صوت المدفع رد، علشان عرض ديني وأرضي عمرها تاني ما هتكون ود. وزي ما خدنا زمان فوق راسنا بكرة هيجي اليوم وهندي. وحياة صرخة أم بتبكي جاية بتصرخ ابنها مات، وحياة كل شهيد بيضحي رافض إنه يعيش في سكات، وحياة كل دموع أطفالنا من اللي جرالنا لا نخليكوا تعيشوا أمان.